أخير ومرحبا بكم يا جماعة ويا جمهور كرة القدم التونسية الكل، سيرتو جمهور الترجي الرياضي التونسي. الميساج هذا والفيديو هذا تحكيو فيه على المسرحية متاع البارح، من غير ما نقعدوا اليوم، من غير مقدمات، لا سوبر بيبو لا درشنية. سي وديع الجارية هذايا يسخايل في روحه، يتمسخر على عباد. معناها البارح اللي يتفرج في الأحد الرياضي الكل نورمالمون أي إنسان واعي ويحب كورة ويتبع كورة ويفهم كورة كلكو سوا جمعيته، نتصور أن البارح الدم طلع له راسه وراهو تفرج في التفاهات وفي الكذب وفي الافلام اللي يعمل فيها السيد هذا وسي رازي القنزوعي المنسق معاه نتاعو العام بالتنسيق مع سي مراد الزغيدي والجرانه اللي جايبينها له ضيفه الحلقه اللي في المسرحيه هذيا. والفيلم مش باش يتعدى على جمهور كره القدم، وان شاء الله ما يتعداش، سورتو على جمهور الترجي الرياضي التونسي. علاش نقول جمهور الترجي الرياضي التونسي؟ باش نبدا بالترجي الرياضي التونسي. الترجي البارح ما ربحتش راه يا جمهور الترجي مش خاطر معين الشعباني ولا مجد تراوي ولا جوارتكم ماكمش في فورم ولا الترجي ما تنجمش تربح. وديجا شفتوا التيتر، الترجي الرياضي التونسي اول مره يعجز على هزم النجم الرياضي بالمتلوي. علاش؟ على خاطر وديع الجاري ما يحبكمش تربحوا، تو سامبلومون على خاطر وديع الجاري بيلانتي نتاع تاتاوين اللي كلت عليها الدنيا بعضها، والعباد نقزت التهم والبيلانتي والترجي. العباد خاطر بالرسمي لازمكم تفيقوا ويزينا من العاطفه ويزينا من الافلام. الترجي خذت البيلانتي مش خاطر هو الترجي، والبيلانتي والبارح ما ربحتش مش على خاطر الترجي، على خاطر فما سرطان كرة القدم التونسية اللي هو السيد هذايا اللي يمشي في الدنيا على كيفه. دونك الترجي كي باش تربح في التاتاوين كانت نجم تربح بيلانتي من الحيط وتصير عليها البوليميك هذيك الكل، سي نورمال. البارح ماهيش باش تربح، البارح سي وديع الجريب لغتنا اخرى محندر، عنده مشكله ويحل للعنكوش في قضيه السوبر كوب. دونك والعباد تحكي وهو السيد يتبع في الفيسبوك، العباد تحكي والترجي وديع الجري واستفادوا الناس الكل في عوض تهاجم السيد اللي يعمل في الشيء هذايا. ديما يحكيوا بالعاطفه وبالكور الترجي الرياضي التونسي. يا اخي انا كلوبيست في الدم وبطبيعه كلوبيست في الدم، يعني ما نحبش الترجي وباش نقعد اما كي باش نحكيو كوره نحكيو كل حاجه في بلاصتها. اذا كان انت تحب تحكي كوره وتحب تولي تتفرج في كوره باهي لازمك تكون واعي. ما دام ما فماش جمهور في قيمه الكوره راك تلقى الكوره ديما تعبه. كي تحب انت تحكي على الانجليز وتحكي على الطليان وتحكي على اسبانيا، الناس اللي الكوره راهي جمهور ومستطيل اخضر كوره وعباد تلعب، مش ترافيك وليكوليس وما نعرفش شنو. اذا كان احنا الجمهور اللي يتفرج صفر وردوه تافه وفروخ تنقز وعباد ستاتيوت على الفيسبوك وحكايات فارغه وانت بيك وانت عليك، ما نجمش باش تحسن الكوره وما نجمش باش نشوفوا كوره. اذا كان انت تحكي على ليفربول وتحكي على تشيلسي وتحكي على الكوره، شوف الجمهور كيفاش يبدا قاعد في استاد، وشوف الهوليغانز كيفاش تبدلوا، وشوف الكوره كيفاش يعني كي يبدا يكور شوف شكون يتفرج فيه. حتى الكوره في تونس قبل، علاش كوره في تونس قبل نحكيو قبل وكنا سي بروبورسيونيل. شوف شكون قاعد كان يتفرج برا، شوف التصاور انت قبل ادخل انت شوف التصاور الناس اللي تتفرج في المنزه كيفاش عباد كلاس وعباد محترمه وعباد تفهم، وحتى اللي في الفيراج واللي ينقز واللي يعمل في الشو واللي يعمل في الجو راه واعي ويعرف ايش يعمل ويشجع في جمعيته ولا الادفيرسير اللي قدامه 90 دقيقه باش يكلاشيه وباش يسب وباش يغني، من بعد ما يقعدش يحكي عليه هو وانت بيك ومئويتك ودزيتيني هاني جيتك وما نعرفش شنية والتفاهات والفراغ والعباد الاخرين والفريق يهربط والفريق يهرب وما نعرف. عباد راكم تافهين، راكم انتوما اللي يركبوا عليكم، انتم العباد هذوما وديع الجاري ورازي القنزوعي والمارك اللي نشوفوا فيهم ماهمش هما مافيات وياسر في مخاخهم، هما لقاو يقعدوا برشا ويقعدوا راكبين علينا خاطر يلقاو الجو، يلقاو عباد تتفرج وتتلقى، يا اما عباد ساكته ما يهمهاش، يا اما عباد ما عادش تكمل، يا اما عباد تافهه من النوعيه ذي. كي يلقى التفاهه يلقى المتلقي هو بالع يشيخ عليك، مش معناه هو راك انت وديع الجاري ذكي برشا وراك اينشتاين وراك خبيث. انت خبيث، اما فرق بين الخبث والذكاء. راك انت خبيث والعلم نتاعك والخباثه نتاعك والشيء تاعك كانت عملته في حاجه تصلح خير، ونقولوا اللهم نعوذ بك من علم لا ينفع. اذا كان انت العلم نتاعك ولا واحد جاي باش تصبهم وخطاباتك ما فيها شيء ونقاشاتك البيزنطيه وكلامك السفسطائي والشيء اللي تعمل فيه خطاب عجوه في البارح، انت راك البارح شعبويه، البارح شعبوي. والسيد ذا انا نقول لكم متاكد 100% كي تخزروا كيفاش مربوط وكيفاش داخل بعضه. السيد راهو في مراحله الاخيره، سرطان كره القدم قاعد يرعش، ولهنا ايش عمل؟ قاعد مشي السيبل نتاعو هو جمهور الترجي الرياضي التونسي. علاش نعاود نقول اللي خاطر عرف الكلوب سي حطته في الحنديره، صفاقس بطبيعته ماكل معاه على راسه من الاول، الجمهور الاتوال ما ياخذ ويعطي خاطر معانا منه قبل، تو مش قاعد السيبل الترجي الرياضي التونسي. علاش
الترجي الرياضي التونسي كي نقولوا احنا والحكم سامحوا وليد الجريدي اللي هو الصانع نتاعو في لحظتها البارح ترجي ما تربحش وبيلانتي ما فماش وبونتو والعباد باش تنقص تيماكم خذيتوا بيلانتي الجمعه اللي فاتت وما الترجي وماكم اكل عام وماكم قص هذيك علاش ما نتحسنوش في تونس وما نتطوروش وما تقيم لناش قيامه ونقعدوا ديما عباد تافهين ويجي واحد كيما وديع الجري يعني البارح بالنسبه لي انا يستهزئ بشعب كامل بجمهور كامل يقول لكم راكم انتم اغبياء كنشوفوا كيفاش يحكي والفيلم اللي عامله راكم اغبياء وعاملين له حمام البارح انا نقول حمام وديع الجري سي الوديع في الخلوه والحمام يكريوه حمام كريسي راز القنزوع جايب لنا الحارزه ما نسميش اسمها لا ماريه ولا سميها ربي الاشكال التافهه هذيك معناها اش نرجع هذيك معناها مولات شركه وفام دافير وما نعرفش شنو هي هذيك يعني وفرنسيه يعني هذيك فرنساويه باهي الفيلم اللي عاملوا معاهم سي الطيب مراد الزغيدي بالطبيعه كي باش يكريوا الحمام يعني ناس باش يدخلوا عباد اخرين جماعه في الحمام قاعدين ينظفوا في السيد وديع الجاري كي طلب كمال بن خليل ما يتعداش ويطلب تاع خالد الاحباء تاع الكلوب ما يتعداش وحتى كانت جمعيه اخرى راهي انت يا التوار ويا صفيقس ولا يا الترجي كان جيتوا يحبوا يعملوا بكم حاجه راكم ما كومش بتتعداو والهذية الحكايات القديمه الجديد يحب يرجع حين راس القنزوي يعديها على روحه معناه يحب يعمل برنامج ووحده فيرمي تجيب فلان تسالوا انت ايش تحب ويجاوب هو ايش يحب ويجي مراد الزغيدي كوم كوا يسال فيه ويحرج فيه ويسال فيه في اسئله سيبليه باش يخرج من الكلام اللي في الشارع هذيك ما تعديهاش علينا نحن يا معلم عدي على واحد اخر وحمامك برا اعملوا بعيد وما تعملوش على حساب الكلوب افريكان اكبر منكم وراك باش تحطوا الكلوب في الحندير راكم انتم باش تحندروا اما جوست بالرسمي جمهور يا ودي يكبروا بالنسبه لكره القدم اللي يحب يحسن الكره وترجع الباسيون فروخ الفيسبوك هذوما يلزمهم يندثروا هذوما يلزمهم يقفوا يزينا يا خويا من فروخ الفيسبوك ويحط لك تصوير صابر خليفه كما يحط جيبش 1000 جيم نسكر الباج وكان البلاي اللي ما يجيبش دراشنيه انا ننتحر برا ننتحر وبرا موت وبرا ابعد كان انتم معناها فروخ بزقليف تلوج على جيم وتلوج على حكايه فارغه وتكتب في الاستاتيو بالفارغين باش تعمل بهم باج مش على حسابنا احنا نحبوا الكوره نحبوا نتفرجوا في كوره مش باش تخلي وديع الجاري وامثاله يستهبلوا في العباد علاش نقول يستهبلوا في العباد خاطر وديع الجاري البارح كي جاء السيد حافظ الاستاتيوات حافظ العباد تحكي على الفيسبوك يتبع في السيد اللي على اليوتيوب قداش عنده وشنو العباد تبارتاجيله وحافظ الجمهور فاش قاعد يقول معناه انا رئيس جامعه جاي يمثل في هيكل في جامعه كره قدم تونسيه يحكي كمحب كجمهور يحكي في لغه الجمهور في لغه الفيسبوك شعبويه يخاطب في الجمهور يخاطب في جمهور الترجي الرياضي التونسي خاطر شاف جمهور الكلوب اللي فما فئه من جمهور الكلوب مسيبه المشاكل نتاعنا ومسيبين مجدي الخليفي ومسيبين الميزير اللي هو قال في وسط تحديثه قال لك احنا كي عملنا الشيء هذايا حتى واحد من الكلوب ما تكلم علاش خاطر ما عندناش احنا وقت عندنا سي مجدي يركرك في التاي وتونا نرجعوا له علاش تعديت دونك انت تلاها في جمعيتك خير كي باش تنبر ديما على الريزلتا خير من اللي بالحكايات الفارغه وهم بهم وهم عليهم وتصادقوا بحكايات فارغه علاش هما شيخين عليكم خاطر لقاوكم تافهين السيد تفرج في التفاهات وتفرج في العباد تحكي وجاب باش يعمل المسرحيه نتاعو حسب الكلام الموجود وحسب العباد اللي تحكي جمهور الكلوب ضدي وجمهور صفاقس ضدي هاي جمهور الترجي شنو هي تكاو فيه الترجي رشوه والترجي وديع الجري ايا بون ناخذ السوا هذيك اخر حل قعد له انه يتكوفر وانا قلت لكم الترجي ما ربحتش على خاطر هو ما حباش تربح والسيد في لحظه تعاقب على الصباح اليوم تعاقب هذه صايرت قاعده ديما تصير انه الاربيتر اللي يعمل حاجه تفاهموا يا سيدي راك انت ماكش باش تعمل ريزولتا ذي راك باش تاخذ شهرين برا كون جي برا شيخ على روحك متفاهمين الجماعه متفاهمين دونك سايب علينا ونكبروا ونحبوا نحكيو كوره ما نقعدش نحكي انا انت بيك يا اخي انت انا كي نحب الكلوب معناها جبت صد من وذنه ترجي زيرو ولا انت كي تحب الترجي باش تقول لي راي الترجي انا باش نبكي ونقول لك يا بالرسمي ولا الكلوب ما فماش يعني انت بطل هذوما العباد الفارغين ما نحبهمش يحكيو في الكوره هذه عبد كي تحكي معاه تقلق وانتم وما نعرفش شنو واللي فريق ماشي جمعيه وانت تي الكلوب ماشي جمعيه وانت ماكش عبد مالك الكلوب ماشي جمعيه تي كبير احكي كوره ولا سايب عليك احدث الفروخ اللي كان على الاقل قبل الصغار كي يحكيو في الليسي في المكتب مع بعضهم شنو تحكي حبيب صغار وعلى الفيسبوك وتلقاه شليخ متكتف في جمل ومهبط ستاتيوت ورا بعضها من باج لا واعلم شكون الادمين نتاعها يستجدوا بكلام وديع الجاري او قال لكم الكلوب هربت او قال خلصت 12 بوان او قال ما نعرفش شنو يا اخي وديع الجاري محب للترجي
مسؤول في الترجي بنسيفه يحكي على الترجي الرياضي التونسي، ما يشرفش الترجي الرياضي التونسي. كان تفهم عباد بالرسمي تفهم كوره في نحب العباد اللي تفهم كوره في الترجي وعباد اللي واعيه وتعرف ان ذيك السرطان كره القدم التونسيه. يا سيد ما تحكيش باسم الترجي الرياضي التونسي، انت فساد نتاعك وامورك تخصص فيها على حسابك. ما تحكيش باسم الترجي وما تستغفلش وما تستعطفش فئه من جمهور الترجي، خاطر انت كي تحدث في الكوان وسايي وبديت عرفت النهايه نتاعك بابورك باش يزفر، ما تجيش تلوج على جمهور الترجي باش يخرجك كيما قبل لوجت على جمهور الاتوال وكيما كل مره تتكي في كيب باش تجي معك ايكيب اخرى. سيب عليك من الحكايات الفارغه ومن الكذب. البارح جايب لي واحده قال له هذيك معناها نتاع الشركه وعندها شركه وفرنسيه، ومنين جات فرنسيه منين بك حوايجبها الكحل وشعرها صبغته بالاصفر وتعمل مو جو بونس تو بونس او لا لا شدت كان ظهر فيها مازالت كي تعلمت الفرنسيه. البارح يجيبها المعلم يحطك المرايه هي قاعده شدت في مخها هذيك يعني معناها جرانا حاب يوريوها اللي هي يعني حاجه كبيره. تي منين جاها هذيك باز راي من حي فرنسا لقاها تحوس في رود مارسي ولا عندها في بوتيك في شارع باريس قال لك فرنسيه كيك الفرنسيس. منين جا هذيك بتاع واحده مشات الخليج دبرت راسها ودبرت صفقات ودبرت فلوس وسجدت امورها مشيت حالت الله اعلم مش عملت ولا تبيع في الدبش هذيك الماكسه نتاعها وتجي ترمي في الكوره للجمهور. قال لك قطر خايفه من الجمهور ومن ردة فعل جمهور نادي الفريق، يعني باش ترمي الميزيريا نتاعك والكاتاستروف نتاعك على جمهور الكلوب افريكان. لا يا لله وجمهور ما حكايات وما عملش رياكسيون. وباش نعلمك معلومه اللي انت مصدقه وما تعرفش اللي بقى حتى كان الجمهور الفئه نتاع الجمهور هي اللي زولترا اللي تنجم اللي ما تعملش مشاكل وتنجم تعمل ديريكسيون وتنجم تدخل استادات وكل شيء. الناس هذوما الجروبات هي اللي مقاطعين والسوبر من قبل وهبط البيان اللي الجروبات الكورفا نور تاع كلوب افريكان لي زولترا مقاطعين والسوبر ما همش باش يتفرجوا ما همش ماشيين. دونك بلع جلختك ارتاح انت وكمراد الصغيري وذنين لونتينيت وذنين البارابول هذاك تلاها في روحك صايب عليك من الكلوب افريكان خير لك. وديع الجري قاعد يرمي تاي ما لقى حتى شيء مشى الجمهور يحكي نعرفوها ترجي هزه تترويت ونعرفوها اش مدخلك انت في الفولي ونعرفوها هزه في الفوت ونعرفوها هزه في الهوند. وهذا تاريخ الترجي الرياضي التونسي اللي هو جمعيه كبيره في تونس ونستعرفوا بها ونتناقشوا ونقعدوا ديما دي كونكورون. هذه ماكش انت باش تحكي على الترجي وكي تجي انت غاديك باش تحكي على الترجي راهم يقول لك ما تحكيش على الترجي ماكش انت مؤهل وماش صيفتك. يعني انت كي باش تحكي راك هيكل راك شاد على جبهه تحكي على كوره تحكي مع هيئه الترجي ومع هيئه الكلوب ما تجيش تجاوب انت قاعد تجاوب في الجمهور. السيد يجاوب في الجماهير باش يستعظموا العباد. حكيت لكم على مره فاتت خوتك راوي يحكي باسم جمهور البارح بعد الحمام لبس كابتو بام تاع الترجي يا جمهور الترجي احميني راني سايي راني باع هاو كنفلم لكم ونقول لكم الترجي قويه والترجي عملت يا اخي انت كتحب الترجي ما تعرفيش الترجي شنو تستنى في وديع الجري ويهبطوا في استاتيوت وديع الجري قال لهم ها وديع الجري يا ودي عامل على ملايكتي مزيه تخلصوا بالسيف عليك وتحمي الكلوب وبالسيف عليك وكان عجبك وراه في الكلوب افريكان فماش عباد لحاسه باش تلحس لك وتقول لك برافو يا سي وديع يعطيك الصحه باش كي غدا تحط لي 4 متر على كيفك وتعمل فيلم على كيفك نصفق لك ما نصفق لكش يا معلم. العهد هذاك فات وجمهور الكلوب معروفين رانا هكا نمشيو. دونك صايب عليك فكان تحب تبندر وتخدم روحك باش تمشي للكونفدراليه الافريقيه وتولي في الكاف راه مش على حسابنا احنا رانا اقوى منك واذكى منك وخير منك وجمهور الكره خير منك وانت عار على كرة القدم التونسية. وان شاء الله عباد تفهم الشيء هذايا وتفهم الكذب نتاعهم وخلوا هما كلام فيسبوك يعاود فيه كلام تاع قهاوي نتاع ربحوا مع يوسف سرايري يلعب معايا انا كي ربحت ولا هو عمل بريباراسيون فيزيك للجوارات ولا هو تكتيكمون ولا هو اللي في استاد الجمهوري معنا ربح 4 بيوسف سرايري بيك انت بكولينا باش نربح 4 وكي باش نخسر خاطرني انا ضعيف وانا مانيش حاضر مش بفلان وبفلتين الاربيتر راهو يخدم في خدمه باش يروح على روحه. انا كي نربح نجم نربح والاربيتر ظالمني نجم نربح والاربيتر معايا نجم نخسر والاربيتر معايا ايش مدخل يربحوا بيه لغه البهايم هذيا على الاقل خليها لبرا. لغه البهايم تاع القهاوي ما تحطهاش في التلفزه باش تنتشر البهامه. ربحوا بيوسف شنو معناها ربحوا معناها معايا هو انا ربحت خاطرني باش نربح وخسرت خاطرني باش نخسر ونحاسب جمعيتي وانت ايش مدخلك انت كرئيس جامعه تمد تخدم خدمتك تبلع جلختك وما عادش تظهر في التلفز برشا كي تحب تولي يزيك ما تنفخت وما عملت وما عبيت وراه بابورك باش يزفر وراك باش تنتهي على قريب
والكلوب افريكان ما تلعبش معاها خير. فيلم اللي تعمل فيه وجاي معناه انا عباره يعني ردها الحرب بين الكلوب والاسبيرونس والجمهور الكلوب والجمهور الاسبيرونس. دونك هو ولا يحكي عباره محب من الاسبيرونس باش يستعطف العباد هذوما، راني ندافع على الكلوب. وفما عباد اغبياء تصفق واستاتيوات وقال لهم وعمل لهم اقعدوا صفقوا واقعدوا احكيوا واقعدوا بعد تقولوا شبيها بلادنا تعيسه وشبيها ما عندناش كوره وشبيها ما عندنا حتى شيء، على خاطر التفاهات هذيا باش انت تهبط ستاتيو تافه كيفك تخلي انسان كيما جرثومه كيما ذايا يبيض روحه ويظهر اللي درشني ويكذب. قال لهم انا عاملها في الصيف في قتلوا في ديسمبر. السيد ومن بعد السيد مراد رجع له بالكلام باش يصلح روحه خاطر قال له عاود سألوا الحكي قال له ليه تو هي شركة صغيرة عبارة راس مالها عطرية ما فيها حتى شيء زيرو. قالوا ليه تفهمنا مع درا شكون الاخر، انت حافظ تترويت الترجي وحافظ استاتيوت على الفيسبوك وحافظ الكلام وحافظ لي كلمتين 25% و 20% وعملنا حفظت هذوما الكل فك المخ نتاعك اللي تعتقد اللي هو حاجة كبيرة وما نجا ونسيت اسم الشخص اللي تعاملت معاه. قالوا اسمه احمد ولا ما قراني حصلت هي قتلوا في نوفمبر وقال في الصيف قراني حصلت اسمه ليه حتى كما تعاملناش معاها هي تعاملنا مع واحد اخر اسمه نسيه مسكين حفظت كل شيء ونسيه الاسم. يا وديع راك فاشل، راك بالرسمي عار وبالرسمي كالعباد باش تقبل ان السيد هذاك كل مره يقعد يخرج يستغفل فيهم في التلفز على الدنيا السلام وعلى جمهور الكره السلام. قال تحب الاسبيرونس باش توري روحك بالستاتيو. قالوا وديع الجرير راك ما تفهمش في الكوره وصيب عليك من الكوره وبر ارتاح وبر امشي يعمل حاجه تصلح خير. هالحكايات الفارغه تقلق في روحك تقلق في العباد ويلزمهم يتنحاول باش تصلح سينو الكره نتاعنا ما تصلحش. ويمشي وديع ويجي واحد كيما وديع ويقعد يستغفلكم ويقعد يحكي بالشعبويه وباسم معناها جمهور الترجي باش يستغفلوا واحد كيما وديع الجري على الدنيا السلام. عاد وقتك ما عادش تلوموا العباد باش تحكي. والسلام عليكم وتحيا الرياضه.